فعلا هيدي هي الوصفة المعجزة. تابعوني للنهاية لحتى تستفيدوا. السلام عليكم. بداية أحبائي، عندي البصلة مثل ما شايفين بدي باشر بتقطيعها بهيدا الشكل، بدي اقطعها على الآخر لأنه اليوم بدنا نعمل وصفة مهمة كتير للسعال للإنفلونزا. فعلا اسمها الوصفة المعجزة. طبعا هيدي الوصفة هي وصفة الطبيب الشهيرة، رح أعلمكن عليها اليوم بكل التفاصيل. بداية رح بلش بتقطيع البصل بهيدا الشكل، كلها بدي أقطعها لحتى فرغها كلياتها من الداخل. البصل كتير كتير مهم أحبائي لالتهاب اللوز، للي عنده بحة بالصوت، للإنفلونزا، للسعال. فعلا البصل فوائده كتير كبيرة وعديدة. رح شيل كل هيدول من الداخل مثل ما شايفين هيدا الشكل، كلهم بدي شيلهم لحتى استفيد من البصل بعد شوي. أكيد هيدول البصل اللي شلتهم ما بدي أرميهم أبدا، رح حطهم على جنب. وهلأ بدي جيب السكر ورح حط مباشرة السكر داخل البصلة بهيدا الشكل بهيدي الطريقة، وبدي اتركن لبكرة. يعني البصلة مفروض يضل بقلبها السكر لمدة 12 ساعة. بعد 12 ساعة رح تتفاجئوا باللي حيصير. بنهاية الفيديو رح فرجيكن شو رح يتحول مع السكر. فعلا مثل ما قالوا هيدي هي الوصفة المعجزة. رح حطها على جنب وانطر لبكرة. بس على جنب عندي مي مثل ما شايفين، عندي طنجرة حطيت بقلبها تقريبا ربعة من المي. رح نزل قشور البصل. عندي قشور البصل، شو ما في عندكم قشور بصل جيبوهن وحطوهم بالمي وغلوهن. فعلا قشور البصل كتير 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 مهم. هلأ بتشوفوا كمان حطيت مش بس القشر، كمان حطيت شوية بصل. عندي ليمون حامض كمان، رح نزل الليمون الحامض تقريبا ليمونة ونص بهيدا الشكل. ورح شيلن هلأ، رح قطع بعد وحدة وشيلن وحطن على النار لحتى يغلوا معي شي 3 ل4 غلوات. كمان رح نزل ورق اللورة أو ورق الغار مثل ما شايفين. وهلأ رح نحطن على النار غلوا كتير منيح مثل ما شايفين. أنا شو بقدر إني استفيد من مية البصل المغلية؟ رح حط طبعا رح نستفيد كذا استفادة منهم. أول شي بدنا نشرب هيدي المي اللي نحن غليناها، ورح نضيف عليهم نصف ملعقة لهيدا المشروب من العسل الطبيعي مثل ما شايفين. هون عندي العسل بارد كرمالك مجمد على بعضه لأنه عنا كتير برد، فرح يساعد على معالجة السعال الجاف المصحوب بالبلغم لقدرة هيدا المشروب القوي جدا على تهدئة القصب الهوائية الملتهبة. وكمان غني جدا بالمضادات الحيوية وله خصائص جدا لكل الالتهابات، وبيهدئ من تورم الحلق والبلعوم مثل ما شايفين. هون على جنب المي اللي أنا غليتها هيها نحن بنقدر نتنشأها. ما فينا نحط كيس، فينا نحط ورق ألمنيوم وبنقدر نتنشأها بهيدا الشكل مثل ما شايفين، أو بنقدر نشيل هيدي النايلون اللي محطوطة وساعتها بيطلع البخار مباشرة على الأنف وبنتنشأه نحن وأولادنا والعيلة كلياتها. ساعتها بيساعد على فتح كل الجيوب الأنفية المسكرة والمحتقنة. فعلا وصفة أكتر من رائعة. وبنقدر كمان نغطي ببشكيل ونتنشأ هيدا البخار لأكتر من رائع اللي بيدخل على الرئة وبيساعدنا بشكل كتير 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 كبير. بدي أقول شغلة كتير مهمة أحبائي للسيدات هن وعم بيقطعوا بصل. إذا منتبهين، إذا كنتم مجربين أو عندكم إنفلونزا، مجرد ما تقطعوا البصل بتحسوا عندكم الجيوب الأنفية وإذا في احتقان كله بيفتح. إذا ملاحظين هيدا الموضوع هون
حطيت ليمون حامض أنا غليته مع المزيج اللي كله حطيته مع بعضه وغليته، حطيته بهيدا الشكل. كمان بتعطي رائحة كتير قوية وبتساعد على فتح الجيوب الأنفية كلياتها. هلأ لحتى نزيد المناعة عنا وعند ولادنا جبت البقدونس. طبعا نحن بعد بانتظار، بدي فرجيكم السكر مع البصل شو رح يصير في بعد 12 ساعة. انطروني لنهاية الفيديو لتشوفوا. هون بدي أول مناعة. كيف بدنا نقول مناعة؟ بقدونس مثل ما شايفين رح أفرمهم. كمان بدي جيب قطعة صغيرة من البصل وكمان بدي أفرمها وحطها مع البقدونس. بدي أقول معلومة سريعة للناس يلي بحبوا ياكلوا كتير بصل وبتزعجهم رائحة البصل، ما عليكن إلا بعد تناول البصل أكل عرق صغير من البقدونس بيوفي بالغرض وبتروح رائحة البصل من التم نهائيا. هون فرمتهم بهيدا الشكل مثل ما شايفين. رح شيلهم وحطهم بطبق جانبي. أنا رح استخدم بايركس شفاف. تقصدت هيدا الموضوع لحتى فرجيكم المادة البيضاء اللي بدها تظهر بسبب السكر اللي أنا بدي أضيفه بعد شوي للبصل. عندي سكر مثل ما شايفين، وكمان ملعقة من زيت الزيتون وربع ملعقة من العسل. رح نخلطهم كتير منيح ونتركهم لبكرة لمدة 12 ساعة مع البصل اللي أنا حطيتها على جنب. بدي فرجيكم شو المادة يلي رح تطلع. فعلا مادة أكتر من رائعة، منا وصفتي، هيدي وصفة طبيب مشهور. ليكو شو صار بعد 12 ساعة أحبائي. شفتوا هيدي المادة اللي طلعت؟ هيدي مهمة لالتهاب اللوز، مهمة للبحة بالصوت، مهمة للإنفلونزا، للجريب، للسعال. فعلا وصفة رائعة بكل معنى الكلمة. بسرعة عملوا شير لكل العالم، لكل أصحابكم، لحتى كل الناس يستفيد من هيدي الفكرة اللي كتير مهمة، من هيدي الفكرة اللي بيبحث عنها الكل. هون بدي فرجيكم بعد كمان 12 ساعة شو صار عندي. هون عندي شفتوا إذا ملاحظين في مادة بيضة ظهرت مثل البصري نفس الشي. هيا شفتوا هيدي بتقوي المناعة. شفتوا هي بسبب السكر اللي أنا حطيته. بنقدر ناكل منهم للبصل على الريق مع البقدونس كل يوم ملعقة. بتقوي المناعة، وإذا بسرعة بتلقطوا الانفلونزا أو الجريب صدقوني ما عاشوا تحسوا فيه بحياتكم. فعلا طريقة أكتر من رائعة، جربوها ورح تستفيدوا كتير. بدي أقول معلومة كتير مهمة، فيكم تستبدلوا البصلة بفجلة، بقطعة فجل صغيرة تقصوها وتعملوا فيها ثقب كتير كبير للفجلة وتحطوا بقلبها سكر وتتركوها لتاني نهار، ورح تعطيكم نفس نتيجة السكر مع البصل. فعلا وصفات أكتر من رائعة. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله تكون الوصفة عجبتكم وحبيتوها. خبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو، وبسرعة اعملوا شير. إلى اللقاء.